قلنا لقطتين كده على الماشي في البداية. وطالمون شارو القاتل المتصهين اللي راح النهاردة الأرجنتين، وبعد ما قعد يتسحب من دولة لدولة في نصاص الليالي من غير ما يقول للناس رايح فين ولا بيعمل ايه كعادة المجرمين، زي ما شرحت لك بإسهاب امبارح. راح مصر كام ساعة مع انهم كانوا قايلين انه هيقعد يومين، وبعدين راح تونس ومشي من المطار وما قدرش يعمل حتى مؤتمر صحفي، وقال له حرية تعبير راضي كده يا سبسي؟ هتقول لي اصل عندك اديك، طب يلا مع السلامة. وقام خالع. بس بيقول لك لبسه سلطانية، هنبقى نتكلم عنها. وصل النهارده للأرجنتين وسط حراسة كبيرة لمقر الإقامة. وصل طالمون شارو للأرجنتين، أول واحد يصل للأرجنتين قمة ال20 قبل يومين من القمة المقرر ليها 30 نوفمبر. طبعا محمد بن سلمان رايح وسط رفض كبير زي ما حضراتكم متابعين لوجوده، زي ما راح مصر وتونس والناس رافضه وجوده، لكنه يصر. قال لك اللي هيقف بينها وبين الموت، لكنه يصر. لازم الإنسان في هذا التوقيت اللي عمل جرائم محمد السلمان يكون ذو جلد ثقيل أو سميك، وده مهم جدا. مصر أن يكون هذا الضيف الثقيل الغير مرغوب فيه ذو الجلد السميك. هيومان رايتس ووتش، المنظمة الحقوقية العالمية اللي أعلنت ملاحقته في الأرجنتين قبل أن تسافر إلى الأرجنتين لتلميع صورتك أمام رؤساء الدول في قمة الG20، اعلم أن القضاء هناك قد يحقق في جرائمك المحتملة. تحدث المدعي العام في الأرجنتين إلى التدقيق في دور محمد بن سلمان في جرائم الحرب المحتملة للتحالف تحت قيادة السعودية، وكذلك تعذيب المواطنين السعوديين بما في ذلك جمال خاشقجي. هل يمكن لمحمد بن سلمان، ده كل ده الموقع الرسمي زي ما حضراتكم شايفين هيومان رايتس ووتش، هل يمكن لمحمد بن سلمان أن يواجه مساءلة قانونية في الأرجنتين عن جرائم محتملة ارتكبت تحت مسؤوليته في اليمن والسعودية؟ الجواب ببساطة نعم. دي مين اللي بتقول؟ هيومان رايتس ووتش. قد يجعل حضور ولي العهد قمة مجموعة ال20 في بوينس آيرس المحاكم الأرجنتينية وسيلة لإنصاف ضحايا الانتهاكات غير القادرين على التماس العدالة في اليمن أو في السعودية، نقلا عن كينيث روث المدير التنفيذي لهيومان رايتس ووتش. الأرجنتين تعترف بالولاية القضائية العالمية، أي أن القضاء مخول بالتحقيق في الجرائم ومحاكمتها بغض النظر عن مكان ارتكابها. قانون في الأرجنتين، الدستور بيتيح للقضاء الأرجنتيني أنه يفصل في قضايا لم تقع في الأرجنتين إذا تواجد بلاغ. زيارة محمد بن سلمان قد تعني مساءلته قانونيا في انتهاكات السعودية في اليمن وغيرها وتعذيب النشطاء وقتل جمال خاشقجي. يد العدالة ليست قصيرة، وقد تطال المنتهكين حتى في قارة أخرى. يجب أن يتذكر ولي العهد ذلك قبل مشاركته في قمة ال20. رغم كل الكلام ده اللي كتبته هيومان رايتس ووتش، توجه محمد بن سلمان إلى بيونس آيرس. وده يعني إيه؟ يعني ان كلام اردوغان رومانسي بتاع انه
النفط، نقطة النفط أو قطرة النفط مش أغلى من قطرة الدم. ده يعني نظريا صحيح، إنما فعليا لا، مفيش أتقل من قطرة النفط، مفيش أتقل من قطرة النفط. هيومن رايتس ووتش أعلنت كمان إن المدعي العام الأرجنتيني استجاب لطلبهم ده قبل ما يوصل. بتقول إنه المدعي العام الأرجنتيني استجاب للطلب. النائب العام الأرجنتيني يتابع القضايا ضد محمد بن سلمان، ويطلب من القضاء تقديم طلب إلى حكومتي اليمن والسعودية لتقديم معلومات بشأن الجرائم المتهم بها، ويطلب من وزارة الخارجية تقرير بشأن وضع ابن سلمان الدبلوماسي. النائب العام عمل الدور اللي عليه، طلب من القضاء تقديم طلب إلى حكومتي اليمن والسعودية تقديم معلومات بشأن الجرائم، وطلب لوزارة الخارجية الأرجنتينية لتقرير عن وضع ابن سلمان الدبلوماسي. ده اللي عمله النائب العام. طب ابن سلمان عامل ايه؟ واخد وعد قطعا من ترامب والصهاينة ان محدش هيقرب له. يعني اعتقد ده تحليل البسيط جدا للي حاصل. واخد وعد، دول هيعملوا شغلهم، انسى يابا، مفيش اي حاجه دي من دي هتحصل. انت وعد مننا، انا مش هقدر اتصور معاك عشان انت كده بتاع، انما انت واخد وعد محدش هيقرب لك. لا يمكن يروح الارجنتين ويخاطر هذه المخاطره الا اذا كان واخد هذا الوعد. اهم ما جاء في هيومن رايتس ووتش عن مشاركه طالمون شارو في قمه العشرين. هيومن رايتس ووتش توجه تحذيرات قوية لبن سلمان قبل زيارته للأرجنتين. قبل أن تسافر إلى الأرجنتين لتلميع صورتك أمام رؤساء الدول في قمة العشرين، اعلم أن القضاء هناك قد يحقق في جرائمك المحتملة. السلطات القضائية الأرجنتينية بدأت النظر في مذكرة حول دور ابن سلمان في جرائم حرب ارتكبتها السعودية في اليمن وأعمال تعذيب نفذها مسؤولون سعوديون. كينيث روث المدير التنفيذي لهيومن رايتس ووتش حث سلطات الادعاء الأرجنتينية معاينة دور ابن سلمان في جرائم حرب قد يجعل حضور ولي العهد قمة مجموعة العشرين في بوينوس آيرس المحاكم الأرجنتينية وسيلة لإنصاف ضحايا الانتهاكات غير القادرين على التماس العدالة. قالت هيومن رايتس ووتش أيضا إن الحكومة السعودية الخاضعة لسلطة ولي العهد متورطة في مزاعم خطيرة حول تعذيب وإساءة معاملة مواطنين سعوديين. تقارير دولية تؤكد قيام السلطات السعودية بتعذيب ناشطات سعوديات محتجزات في السعودية. تربط تقارير مختلفة محمد بن سلمان بإعدام جمال خاشقجي خارج نطاق القضاء. قرار المسؤولين الأرجنتينيين سيكون بإطلاق تحقيق إشارة قوية ألا أحد خارج متناول القانون حتى كبار المسؤولين كمحمد بن سلمان. على ولي العهد أن يدرك أنه قد يواجه تحقيقا جنائيا إن زار الأرجنتين. ابشر يا استاذ معتز، ربنا يبشرك بكل خير. والله انا كنت متفائل، يا رب يا رب. دي رساله جايه لي النهارده. كنت معدي في ميدان التحرير وكان في موكب معدي والشارع واقف، كل الاشارات وانا معدي على رجلي. واقف عميد وامين شرطه، فقال لي استنى شويه، فانا ما كنتش واخد بالي من الموكب لانه كان لسه ما عداش. المهم لقيت شاب بيقول لهم بصوت مسموع: كفايه بقى اللي انتوا بتعملوه في الناس. لسه بتفهم الموقف فالموكب عدى، ولقيت واحد تاني بيقول بصوت مسموع: عدي يا ابن كذا، بالعاميه المصريه، فاهم انا، وقعد يدعي ويشتم كتير. البركان الخامل نشط جوه الناس، والله غالب على امره، ويبدو ان الحراك قريب. ده تحليله. احلى حاجه بقى ان الضابط والامين يا معتز بصوا في الارض وعملوا مش واخدين بالهم وما علقوش. شكل الداخليه كمان قرفانه منه. طبعا الكل متوقع وفاهم ان محمد بن سلمان هيقعد مين في حضن عمه ترامب ماي انكل بيسميه بانه بابا، قال له اعتبرني زي ابنك، بان السبسي بابا يبقى ترامب عمه. يعني قال له اعتبرني زي ابوك، اعتبر نفسك زي ابويا واعتبرني زي ابنك. ما هو طبيعي انه لما يبقى هو ابوك هتبقى انت ابنه مش ابن اخته. يعني قال له اللي هي الجمله الجميله دي، قال له اعتبرني زي ابنك وانت ابويا، اعتبرني زي ابنك بس انت مش ابويا. يعني لازم يبقى كده. بس يعني ترامب
جايب ابنه الصغير معاه، هكذا يقول البعض على جي 20 ومحمد بن سلمان وترامب. بمناسبة ترامب، هيلاري كلينتون المرشحة السابقة للرئاسة هاجمت ترامب بشدة وقالت ان ترامب جزء رئيسي هي ما جابتش جديد يعني، لكن مهم ان الكلام ياتي من هيلاري كلينتون. قالت ان ترامب جزء رئيسي من عمليه التستر على جريمه خاشقجي بسبب مصالحه الشخصيه. A president who is part of the cover-up as to what happened in that consulate or embassy when Mr. Khashoggi was murdered. And we have a president and those closest to him who have their own personal commercial interests. We have اصغر عيل في امريكا عارف، ودي من مزايا ترامب حقيقة. يعني يعجبك انه ما بيلبسش توب مش توب، يعني ما كلمش على الاخلاق، كلمش على الفضيله، كلمش على الصح والغلط، الراجل واضح. ومن اجل هذا تذكر ان احنا اكدنا لحضرتك ان ترامب هديه السماء لهذه الامه العربيه الخامله النائمه اللي عايزه تصدق ان هي ليها اي وضع في الدنيا كذبا وزورا عشان تريح دماغها. فجاء ترامب عشان يعرفنا مكانتنا الحقيقيه. السيناتور الامريكي الديمقراطي مينديز قال لك ترامب عاوز يعمي عيوننا عن جريمه واضحه للعالم كله، جريمه قتل خاشقجي. How is it that we are willing to turn a blind eye to a vicious attack and ultimately the killing of a United States permanent resident, a journalist in the world, in order to say that our relationship with Saudi Arabia is more important? Yes, Saudi Arabia is an important relationship, but at the end of the day, if we allow our allies with impunity to kill others simply because we have an interest, then we forego everything about what the United States is important in the world. That not only Saudi Arabia, but other police states take this as a signal it's okay to do the same in the future, to murder their critics even abroad. Absolutely. This is a global message that if you have some interest with the United States that you can bargain on, you can do anything that you want with impunity. That's the message we've sent to Putin. That's the message that we are sending to the Crown Prince of Saudi Arabia. It's a global message, and it's a dangerous message for the ultimate national interest and security of the United States. It's unconscionable in my طبعا حضراتكم متفقين كلكم مع هذا الحوار الشيق جدا. قال له دي مش بس كده حضرتك يا سيناتور، لا، المذيع بيقول له ده كمان دي رساله للحكام العسكريين الدكتاتوريين التانيين انه واي نوت، بما انه ام بابليك ونو فيلينج واي نوت، يعني ان نقتل المعارضين بتوعنا. دي رساله مهمه جدا وحقيقيه وواضحه، واي حد اعتقد انها وصلته هذه الرساله. الحكايه مش بس محمد بن سلمان، كان محمد بن سلمان والسيسي وزايد ابن زايد وكل الفله والثله الجميله دي. شبكه CNN الامريكيه ردت على جون بولتون، فاكرينه امبارح، مستشار الرئيس الامريكي للامن القومي، اللي قال يا جماعه انا ما بفهمش عربي عشان كده ما اتفرجتش على او ما سمعتش التسجيلات، وقلت لحضرتك امبارح هو ليه بيسيب مخرج وقعد يستعبط ان انا ما سمعتش واسمع ليه، بس دي معموله بالعربي وهم لخصوا لي وكده. حكيت لك عن ده باسهاب. CNN ردت عليه وقالت كده. President Trump's national security advisor mocking evidence of the murder of Jamal Khashoggi. No, I haven't listened to it. And I guess I should ask you, why do you think I should? What do you think I'll learn from it? Well, you're the national security advisor. You might have access to that sort of intelligence. Yeah. How many in this room speak Arabic? You have access to an interpreter? Well, you want me to listen to it? What am I going to learn from? I mean, if they were speaking Korean, I wouldn't learn any more from it either. The interpreter would be able to tell you what's going on. Then I can read a transcript too. Okay. So you don't think it's important to hear that as the national security advisor? I'm just trying to make the point that everybody who says, why don't you listen to the tape, unless you speak Arabic, what are you going to get from it? Okay. The nation's top security advisor does not want to listen to the tape because he doesn't speak Arabic. He's making it pretty clear, right? Well,
He's not alone in making a conclusion without listening to the tape. We have the tape. I don't want to hear the tape. No reason for me to hear the tape. Why don't you want to hear it, sir? Because it's a suffering tape. It's a terrible tape. A suffering tape, a terrible tape, a tape that, if he'd listened to it, might make this conclusion pretty close to impossible to stomach. We are with Saudi Arabia. We're staying with Saudi Arabia. يعني طبعا ناقص مش ناقص، هي شكرت لهم بالسين اني يعني حقيقة الاثنين قالت مش لوحده، ما عندناش عبيط القرية الواحد، عندنا اثنين ترامب ومستشاره بيستعبطونا وعاملين عودة له يعني برضو اصغر عيل عارف انه الاستماع للتسجيل ده لو ناس منصفة يختلف تماما عن السمع، وعشان كده كنا متخيلين انه ده توقيت مناسب جدا للخروج بتسجيل قبل قمة ال20، لكن التسجيل برضو ما خرجش. دي نقطة مهمة برضو، محدش عارف ايه اللي في دماغ اردوغان. طيب قالت لك يا جماعة يعني مش ممكن الاثنين دول نفس الطريقة، اهم اثنين المفروض يكونوا سمعوا تسجيل. قال لك ما اقدرش. قال له ليه؟ ازاي ما تسمعش تسجيل؟ قال له انت مش عارف ان قلب خصايه؟ ازاي اقدر استحمل تسجيل فيه معاناة شديدة كده؟ الحكاية هي الصهاينة اللي بيحاولوا حماية ابن سلمان بأي طريقة وبأي شكل. صحيفة هآرتس الصهيونية تحدثت عن علاقة رئيس الوزراء الإسرائيلي الأسبق يهود باراك وابن سلمان، وسربت مكالمة. هآرتس الصهيونية سربت مكالمة بين وسيط يهودي من أصل بريطاني بيتكلم باسم محمد بن سلمان مع يهود باراك. بين مين؟ بين وكيل لابن سلمان يهودي من أصل بريطاني بيتكلم مع يهود باراك. هآرتس سربت المكالمة اللي بتتحدث عن عقد صفقة لشراء أجهزة تجسس. صاحب السمو يسأل: هل حاول السعوديون تجنيد رئيس الوزراء الإسرائيلي السابق باراك لشراء تكنولوجيا إلكترونية؟ وسيط سعى للحصول على برامج تجسس لصالح ولي العهد محمد بن سلمان لاستخدامها ضد أعدائه. كل يوم عايزك، أعتقد إنها مش فايت على حضرتك، إن كل يوم الصهاينة بيسربوا ويطلعوا أخبار عن العلاقة الآثمة بينهم وبين محمد بن سلمان. ليه بيطلعوها عن قصد مقصود، اللي هو ايه؟ وانا بساعدك محمد بن سلمان انك تبقى ملك وانك تنجو من فعلة خاشقجي. عايز اوضح لك، الف الحبل حوالين رقبتك كل يوم قدام العالم واوريك قد ايه انت مديون ليا وتابع وذليل ليا. نفس اللي بيعمله ترامب بالملي طيلة المرات اللي فاتت. مقصود لاني عشان ايه؟ اضغط عليك اقصى ضغط. انت اللحظات دي مش تقدرش، انا اللي بدافع عنك وقاعد اطلع حاجات تضايقك، ما تقدرش تفتح بقك، انما فانت بتسكت على الحاجات اللي بتضايقك دي وما تقدرش تقول طب بس يا جماعه كفايه، مفيش كفايه. فالجماعه دول اللي هم الصهاينه بيكونوا طلعوا الحاجات اللي تخليك تلف الحبل حوالين رقبتك بزياده. الصهاينه بيطلعوا بعد ما ترامب طلعها واعلن بشكل واضح عن هذه العلاقه الآثمه. تعال نشوف ملخص ما جاء في تسريب هآرتس النهارده. ابن سلمان حاول شراء تقنيات تجسس من يهود باراك. صحيفة هآرتس العبرية كشفت عن محاولة ابن سلمان شراء تقنيات تجسس من رئيس الحكومة الصهيونية الأسبق يهود باراك. الصحيفة أكدت أن وسيطا يهوديا من أصول بريطانية حاول إقناع باراك عام 2015 بعقد صفقة لشراء تكنولوجيا حساسة لأغراض التجسس لصالح محمد بن سلمان. الوسيط تواصل مع باراك وأبلغه أنه التقى بأطراف سعودية قبل 7 أسابيع في دبي، وكان الهدف هو الاطلاع على عرض تقني لحلول سايبر واعتراض تجسسي.
الوسيط أشار خلال اتصال هاتفي بأهود باراك إلى أنه حصل على ثقة الرجلين الثاني والثالث في السعودية، ويقصد بهما وزير الدفاع محمد بن سلمان وشقيقه خالد بن سلمان. الصحيفة أكدت أن الأمر يتعدى كونه فرصة تجارية، إذ أنه يعد مؤشرا كبيرا على مدى قوة الحلف الذي جمع مؤخرا بين إسرائيل والسعودية. الصحيفة كشفت أن الصفقة لم تتم، لكن اهتمام السعوديين بالتكنولوجيا الصهيونية وإلحاحهم أثمر عن الصفقات التي كشف عنها، وكان آخرها مع شركة NSO عام 2017. رجب طيب أردوغان الرئيس التركي واللي المفترض هيشارك في قمة ال20 اتكلم النهاردة، ومن ضمن حواره قال ما ينفعش إن نقطة البترول تبقى أغلى من نقطة الدم. شوف الجمل البسيطة دي هي اللي بتخوف زعماء الأمة من أردوغان، اللي هو الأخوة الله اللي بيتكلم على الخلافة، وإن حدود اتعملت بالدم، وإن القلب المسلم اللي يتسع، وإن عقيدته ما تنفعش تكون لأي حاجة تانية غير لربنا، والوحدة والإخاء. الجمل دي على قدر بساطتها وإنها جمل يعني قواعد مبدئية المفروض إن هي معروفة، زي القواعد اللي كانت بتتكتب على ظهر الكراسة زمان وإحنا صغيرين، اللي هو اغسل إيديك قبل الأكل، اغسل أسنانك، لا تعلي صوت كده. يعني المفروض دي قواعد رئيسة. هذه القواعد الرئيسة البديهيات هي اللي بتخليهم يخافوا ويكرهوا أردوغان كراهية العمى. أردوغان كمان اتكلم عن فلسطين واليمن.